السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايبنا أبطال السادس 2024 كونكت. أهلا بكم مرة تانية في حلقة جديدة من حلقات يلا نستعد، واللي بدأنا فيها مراجعة لأهم القواعد اللي كانت موجودة معانا في الصف الخامس. معاكم مستر محمد طلحة ودي قناة Learn English with مستر طلحة. شكل ما اتكلمنا حبايبي في حلقتنا الأولى عن A وAn وSome وAny وإزاي استخدم كل واحدة فيهم، النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن موضوع قابلنا في الصف الخامس وهي good at، ازاي اقول انا كويس في شيء او انا مش كويس في شيء. وهنا بقى بيجيلي صفات الجودة كلها good, clever, great او حتى bad اللي معناها سيء. وقلنا حبايبي ان كل الصفات دي بيجي معاها حرف الجر at، ومش بس كده عرفنا كمان ان good at او clever at او great at او bad at كلهم بيجي وراهم حاجة من الاثنين، يا إما بيجي وراهم noun يعني اسم، يا إما بيجي وراهم verb plus ing، يا إما بيجي وراهم فعل حبيبي ing. يعني لما يديني في الاختيارات كده ويقول لي I am good at يعني أنا جيد فيه، ويبدأ يقول لي play ولا playing ولا to play tennis، هنا هقول له آه أنا عرفت إن good at خلاص بيجي وراها verb plus ing، فبالتالي هقول I'm good at playing tennis يعني أنا كويس في لعبة التنس. يعني ما ينفعش اقول يا مصر I'm good at play، هقول لك لا طبعا، لان good at ما ينفعش يجي وراها مصدر ابدا، good at بيجي وراها verb plus ing. طب هل verb ing بس؟ قال لي لا، كمان ممكن يجي وراها noun، يعني ممكن يجيب لي جملة بالمنظر ده ويقول لي he's great at، he's great at، واحنا قلنا great برضو بمعنى ذكي او المعي او رائع فيه، ويجي يقول لي كده play tennis to playing tennis or tennis. هنا بقى هقول له اه، قلنا ان great at او clever at او bad at او good at بيجي وراهم verb plus ing، اذا ما ينفعش يجي وراهم to المصدر، ولا كمان ينفع يجي وراهم to plus الverb ing. امال هنا هختار tennis، لان tennis هنا حبايبي هو النوم بتاعي، فاذا هقول he's great at tennis، he's great at tennis يعني هو رائع في لعبة التنس. قال لي عادي جدا حبيبي ان ممكن الصفات دي اللي هي قبلها adverb of degree شكل كلمة مثلا very، very حبيبي اللي معناها جدا، يعني ممكن اقول he is very bad، he is very bad at، ويقول لي sing ولا sings ولا singing، هقول له اه طالما جاب لي bad at هي شكل good at بالضبط، هيجي وراها الverb plus ing، فبالتالي هقول he is very bad at singing. تاني he is very bad at singing. إذن مهم جدا حبيبي إن نعرف إن good at, bad at, clever at, great at كل ده حبيبي بيجي وراه حاجة من الاثنين verb plus ing أو بيجي وراهم noun. Thank you very much for watching, but don't forget like, share, subscribe and don't forget the bell so that you can watch all our episodes. يلا لو ما كنت اشتركت في القناة اشترك بسرعة، ولو ما كنتش فعلت الجرس فعل الجرس عشان يجيلك تنبيهات بكل الحلقات اللي جاية ان شاء الله. استنونا في حلقة الجاية ان شاء الله واللي بنستعد فيها لدخول منهج السادس كونكت. Goodbye. سلام عليكم.